هاد السيد اللي جا حتى لكوت ديفوار بالبيكالا ما يمكنش. تبارك الله على سي ابراهيم الزين. بيكالا، بهاد البيكالا هادي جا من سيدي قاسم حتى لكوت ديفوار. السلام عليكم، معكم عبد الرحيم من مدينة سيدي قاسم، من ضبط من حي الزاوية، اللي انطلقت يعني شهر 10 في اتجاه دولة الكوت ديفوار لتشجيع المنتخب الوطني. دابا انا راني يعني في ساحل العاج باش نساند المنتخب الوطني بالدراجة الهوائية. موريتانيا، السنغال، غامبيا، غينيا كوناكري وبعض المشاكل راك عارف. معكم عبد الرحيم من مدينة سيدي قاسم، بالضبط من حي الزاوي. اولا كنشكر واحد الشخصين، عندك السي خالد الراوي والسي عبد المجيد العايدي حتى هو كذلك موقفوا معايا، وكنوجه لي واحد التحية للساكنه مدينة سيدي قاسم كامله. Les amis, d'abord on fait filmer le vidéo, on fait. Ok les amis, les amis, les amis, on fait. Arabo, africain noir, c'est même Oh, Côte d'Ivoire, Maroc, voilà. Oui, merci mon ami, merci, merci. دابا واخا تجي تطلبني يا سي ابراهيم تقول لي يلاه معايا مثلا بالطوموبيل ولا، نقول لك non، لان هذه فيها جميع المعدات ديالي، اي حاجة بغيتيها نصايبها لك هنا، اللي بغيتي اللي بغيتي. شنو مشاهد الضرب اخي عبد الرحيم؟ الله يلعن العدس. توحشتي غير العدس هاد 4 شهور ديال الطريق. الله يلعن البوليس. ما توحشتي لا والدين لا والو، غير العدس. انا العداء ديالنا. والله الثلاجة هذه بالله لعبت دور مهم، هذه عندك تصحابك. كيفاش لعبت الدور المهم؟ مهم في الصهد ملي كتلقى راسك في الخلاوي. انا صايبتها، والله الا طاحت ليا وليت ليها 8 كيلومتر، اقسم بالله العلي العظيم وليت لقيت. انا العداء ديالنا. عاوتاني تلاقينا مع خونا، كلشي مزيان. هذا اللي غنت معاك اصاحبي، انت كتسلك. كلشي مزيان بعدا. شوية مزيان. الحمد لله، عاوتاني تلاقينا. هذا ابراهيم لوحيه. اش لا حلي، تحياتي تحياتي السي ابراهيم، علي السي ابراهيم. مزيان، وين يوسف؟ مزيان سفيان، مزيان وين مزيان ايوب، مزيان اسمع ultima. Va, va, una, toca, toca la pica, touch. Okay, last, change direction, up, and go. Más. Sí. 70%, no más. No más, estamos calentando. Sí, ahora cambiamos el otro. Ahora cambiamos el otro sentido.